السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة إن شاء الله جاي لكم بيوم جديد وفيديو جديد. وقبل ما أعمل أي حاجة برحب بعيلتي الجميلة وكل إخواتي الناس اللي بيحبهم وبيحبوني. وجودكم دايما على راسي ومشرفني. أنا رشا، دي قناة أكلاتي المطبخي. النهاردة هنعمل معاكم حلقة سريعة كده في منتهى الجمال، حاجة جميلة ترطب على القلب كده بعد الفطار. بصوا جميلة جدا جدا، هنشوفها مع بعض بالخطوات. يلا بينا نخش على الفيديو على طول. معايا بقى باكوين بسكوت سادة اهو، باكوين كبار شوية. بصوا انا هكسره كده زي ما انتم شايفين. الكسر بقى التكسير اللي يريحك اهو، اهم حاجة يتكسر. بصوا انا كسرته اهو. ومعايا بقى شوية فراولة مقطعاهم كده، هنقلب بقى كله كده على بعض. شوف انا بعمل ايه اهو، شايفين؟ دي الخطوه، دي الطبقه الاولى. هشوف هنعمل ايه بقى في الطبقه الثانيه. معايا كده 4 كوبايات من الحليب، ده تلج طبعا متلج هو. هنحط بقى ايه 4 معالق من الكاستر. ادي 1 2 3 4. وهنحط 6 معالق من السكر. 1 2 3 4 5 6 كده، 6 معالق سكر و4 معالق الكاستر. ومعايا باكت من الفانيليا. هنقلب كله على البارد قبل ما نحطه على النار. بصوا نقلبه كويس جدا وبعدين نحطه على النار. وبرده هنبدا نقلبه برده، ما تسيبوش خاص ايدك في التقليبه على طول اهو. يبقى كده 4 معالق من الكاستر، 6 معالق من السكر، باكت فانيليا اهو. ودول 4 كوبايات من اللبن. بصوا ايدينا بقى في التقليب المستمر كده زي ما انتم شايفين، بيتقل اهو، بيتقل معانا اهو. بصوا شايفين اهو، ايدك في التقليب المستمر لحد ما قوامه يتقل اهو. بصوا شايفين عامل ازاي. بصوا بقى شايفين الكاستر اهو، شايفين عامل ازاي. هنبدا بقى نحطه على البسكوت كده. شايفين انا بعمل ايه. هنبدا بقى نقلب كله كده على بعضه، البسكوت مع الفراوله مع كل مع بعضه اهو. شايفين الطبقه دي اهو، دي تاني طبقه. دلوقتي هنعمل ايه، هنحطها في التلاجة تمسك شويه وهنشوف مع بعض هنعمل ايه. بصوا بقى شايفين، سبتها ساعتين في التلاجة. بصوا متماسكه ازاي، اظن الفيديو شرح نفسه. شايفين عامل ازاي. هنبدا بقى نحط الفراوله كده اهو كده. شايفين اهو انا بعمل ايه. بصوا بقى حطيت الطبقه الثالثه الفراوله. بصوا شايفين انا رصيتها ازاي. معايا كده كوبايتين من الميه السخنه المغليه، هنحط عليهم 2 باكت جيلي. هنحط بقى ايه اول باكو كده اهو. هنحط، هنضيف الباكو التاني وهندوبهم كويس جدا اهي لحد ما يدوبوا تماما. بس انا بعمل ايه، شايفين انا بعمل ايه. هسيبه بس يدوب كويس جدا جدا جدا. بصوا انا دوبته خالص اهو. طبعا مش هحطه وهو سخن على طول كده، لا هسيبه يهدى خالص يبرد وبعدين هحطه وهو بارد علشان كله ما يخشش في بعضه. بصوا خلاص انا بردت الجيلي خالص. وهنحط الطبقه الرابعه بتاعتنا اهو. طبعا دي الطبقه ايه الرابعه. شايفين انا بعمل ايه. بصوا بسم الله. بصوا اللهم بارك، حاجه كده في منتهى الجمال طبعا. بصوا شايفين زي ما انتم شايفين سايل اهو. هحطه بقى في التلاجة ويتماسك وهنشوفه برده مع بعض. شايفين منظرها جميله قد ايه. بصوا عامله ازاي، طبقات 4 طبقات في منتهى الجمال. وانا سبتها لحد ما جمدت في التلاجة وجميله جدا. هقطعها معاكم وهنشوفوها دلوقتي. بصوا بقى شايفين جميله قد ايه،
حاجه كده في منتهى الجمال، جميل جدا جدا جدا. بصوا شايفين شكله، حاجه بترطب على القلب كده بعد الفطار، وحاجه زي العسل. يا رب الفيديو بتاعي النهارده يكون عجبكم. متنسوش باللايك والاشتراك ودوسوا على زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. اشوفكم على خير، باي باي.